خاصك تدفع شي الجنسيه، حيد عليك الجنسية باش تهنى. اللي وقع يوقع، تبقى مجنس، ما عندهم ما يديروا لك. والشركة خدمت معاهم غير 3 شهور، يا ربي شهرين، عطاوني preuve يا صاحبي، ديتو للمحكمه، ما عارفينيش شكون انا وشنو درت. عاودت لهم القصة ديالي، عطاوني preuve من الشركة باللي هذا السيد هذا راه خدم معانا، he's doing good، كذا وهادي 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 وبخير. وانا تنقول الدراري كاملين اللي بغى يجي الميريكان، دابا شحال من واحد تيبقى يقول لك انا plombier، انا كندير كذا، انا راه باش تعرفوا راه من غتجي الميريكان. قلت لك، فهمتيني، يعني اي واحد. مزيان اخي، مزيان اللي هضرتي في هذا الموضوع هذا، لان بزاف ديال المغاربة كيجيو الميريكان ما عارفينش انه الميريكان راه ماشي بحال المغرب، شي طايف مع شي واحد كروشيات بحال الافلام وداك الشيء. راه هنايا الا حطيتي بنا على يدي على شي واحد، حطيتي يديك عليه وداك الشيء، راه تجيبها في راسك، من غير الا هو جبدك ولا ضربك عندك.